إذن معركتنا الأساسية هذه أقولها حتى لا ننصرف إلى مجرد معركة جزئية، لابد إحنا نفهم معركتنا الأساسية ما هي. داعش وأمثال داعش من العصابات الإجرامية هي عبارة عن آثار قذرة لما صنعه أولئك الظلمة الكبار. إحنا إذا نريد نقضي على داعش إلى الأبد لابد نقضي أولا على أبي بكر وعمر وعائشة، على الجذور، لأنه إن لم يقضي المسلمون على أبي بكر وعمر وعائشة فحتى إن قضوا على هذه الجماعة الإرهابية في هذا الزمن ستولد من جديد في زمن آخر، ما دامت تتبع أولئك، ما دام هنالك طائفة من المسلمين مخدوعين ويتبعون هؤلاء الأئمة القادة إلى النار سيتأثرون بمنهجهم ويبدأون طريق الإجرام من جديد. في كل زمن ستولد داعش إذا ما قضينا على أبي بكر وعمر. بصراحة أنت لازم تروح إلى المنابع الفكرية للإرهاب تقضي عليها. لهذا الجهد يجب أن ينصب في المقام الأول على توعية المسلمين بإجرام هؤلاء ودعوتهم إلى البراءة منهم. جهد التشييع، تشييع الناس، تحويلهم إلى رافضة أبرار، هذا الذي سيقضي على الإرهاب نهائيا. لو تحولت الشيشان مثلا كلها إلى بلد رافضي كما تحولت إيران إلى بلد رافضي فيما قبل، سيخرج منها واحد إرهابي في المستقبل يفجر بالناس ويقتل بالناس؟ لا، لأن بيئة الإرهاب أنت دمرتها، البيئة الفكرية العقدية دمرتها. إذن ينبغي أن لا نتناسى دورنا الأول. أنا مطمئن وواثق أننا في هذه الأيام إن شاء الله تعالى سنعيش أيام الانتصارات. أنا واثق مطمئن، ما يكتب الله عز وجل لهؤلاء الإرهابيين الأوغاد نصرا علينا، إحنا ننتصر عليهم إن شاء الله تعالى، ولكن بشرط ألا نفرط بمهمتنا الأولى. إذا ترى فكرنا أنه إحنا دا ننتصر لذواتنا لا للأئمة الأطهار عليهم السلام، دا ننتصر لأجل الحفاظ على الوضع القائم في العراق الآن فقط كما هو مثلا، لا لأجل إكمال الطريق لإرضاء الزهراء وتمهيد ظهور إمامنا المهدي عليه السلام، فأخشى أن تسلب البركة من جهادنا هذا ولا نحقق الانتصارات والعياذ بالله. خلي الواحد منا هذا الذي يجاهد هؤلاء الإرهابيين القتلة يجعل نيته خالصة لله، يقول إنما أطلب الله والدار الآخرة، أريد أن أرضي عني إمام زماني عليه السلام، أقاتل هؤلاء لا بنية دفعهم فقط عن أرضنا ومقدساتنا، وإنما أقاتلهم وأنا أستشعر أني أقاتل أذيال كبار الظلم الذين ظلموا أهل بيت النبوة عليهم السلام، وأنني سأكمل الطريق. ليست حربا عسكرية فقط، ليست حربا سياسية فقط، لسنا نتصارع على مجرد أراضي، هذه حرب إيمانية عقائدية أخلاقية بالأساس. دعونا نمتلك هذه الإرادة، هذا الشعور، حين يرى الله عز وجل منا هذا الإخلاص ينزل علينا النصر إن شاء الله تعالى. ما ثار أحد لدم الحسين ولدم الزهراء
ولرسول الله وأهل بيته الطاهرين عليهم السلام وخذل، ينتصر بالنتيجة إذا كانت هذه نيته.